السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. أهلا وسهلا فيكم فيديو جديد على قناتي أنا شام الشياح. اليوم بهذا الفيديو رح نحكي عن أنواع السكن اللي ممكن تلاقوه بألمانيا، كيف تقدم عليه، شو أنواعه، شو الأوراق المطلوبة. لو بيهمكن هذا الموضوع تابعوني. بشكل عام السكن بألمانيا ممكن يكون مقسوم لثلاث حالات. لو انت هون مقيم لفترة طويلة، لنقول أكثر من فترة كم شهر. لو انت جاي لهون مجرد سياح، يعني الفترة اللي بدك تقعد فيها هون بألمانيا قليلة، أو لو انت جاي كطالب. فلو انت جاي على ألمانيا مجرد سياحة، ممكن مثل ما بنعرف انه بس الواحد يقعد بأوتيل أو هوستل، أو مثلا bed and breakfast، أو حتى في خيار Airbnb. لكن هذا الموضوع بالنسبة لنا ما رح يكون هو الموضوع الأساسي للي رح نحكي عنه بهذا الفيديو. الحالة الثانية لو أنت مقيم هون لفترة طويلة، يعني إما أنت لوحدك هون أو حتى لو مع عيلتك. الحالة الثالثة لو أنت طالب، فممكن كمان إنك تتبع اللي أي حدا مقيم هون رح يتبعه، اللي هو إنك تحصل على شقة أو غرفة. بالتفصيل رح نحكي تماما شو الأنواع اللي ممكن يحصل عليها سواء الطالب أو المقيم هون لفترة طويلة. طبعا حسب عدد الأشخاص اللي بالعائلة، لو أنت لحالك أو معك حدا أو أطفال، رح يختلف الوضع وحتختلف الخيارات. فأنا رح أقولهم كلهم ورح أعطي ملاحظات شو ممكن الواحد ياخد أي خيار. أول خيار مثل ما أي حدا ممكن يعمل هو إنه أنت تبحث بنفسك على الإنترنت وتشوف مواقع كتير وتقدم عليها بنفسك وتنتظر. في مواقع مباشرة انت بتقدم عليها، يعني مباشرة تقدر تتواصل عن طريق الايميل او التليفون مع الشخص اللي عارض المنزل مثل موبيليان سكاوت. بس مثلا في شركات تانية انت بتقدم عليها، تعبي ورق وبتستنى فترة انتظار، بعدين تحصل منها على عرض مثل الجيفوبا وفومبا وزيفشتفتون ومثل هاي الشركات كتير. انا رح احط قائمة باشهر هاي المواقع بالديسكريبشن بالصندوق الوصف تحت، فممكن انت كمان تطلع عليها. الحالة الثانية لو انت مانك عم تقدر تلاقي مباشرة بنفسك بانك تدور لحالك، ممكن انت كمان تقدم على شركات هي بيشتغلوا مثل السمسرة بيلاقوا لك بيت. الحالة الثالثة لو انت عندك وضع خاص، ما عندك كتير مصاري، او انت طالب او لاجئ او عايش على الجوب سنتر، ففي امكانية ان الواحد يحصل على شي بيقولوا له سوسيال هون، اللي هو اسعاره بتكون جدا ارخص، لكن فترة الانتظار فيه فعلا طويلة وبده الواحد يكون عنده صبر. الحالة الرابعة انه كمان الواحد ممكن يسأل على الفيسبوك على مواقع التواصل الاجتماعي، ويكون عن طريق المعارف يعرف اي حدا ممكن عم يكون يأجر بيت او يطلع من البيت ويأجر لحدا تاني، فهذا كمان ممكن يكون حل. الطريقة الخامسة واللي هي بس بتنفع لو انت طالب او عزابي، انك تروح تقعد بشي بيقولوا له الفون جيماينشافت، والمعروف كمان اختصارا بالفيجا. هذا السكن بالذات معناه انه انت تستأجر غرفة ببيت عايشين فيه ناس تانيين، فالمطبخ مثلا بيكون مشترك، الحمام مشترك، بس ممكن الشخص يستفيد منك بهاي الحالة مثلا انه يتعلم لغة، يتعرف على ناس تانيين، يتعلم شوي عن الحياة. وهذا بيكون أسرع حل بصراحة لما الواحد بيكون جاي جديد لهون ولسه ما عم بيلاقي سكن، لأنه مثل ما بتعرفوا عملية البحث عن سكن بألمانيا عملية شوي معقدة وطويلة، فهذا الحل ممكن يكون كحل مؤقت أسرع شيء. الحل السادس إنه الواحد يقدم على شيء اسمه Wohnung für Hilfe. هذا النوع من السكن هو بس فكرته إنه الواحد يسكن مع حدا كبير بالعمر، ما عنده حدا بالبيت تاني، فبتصير أنت بتساعده إنه يجيب أغراض البيت أو يعتني بالحديقة، بس بتقعد عنده مثلا بدون أجر، أو بس بتدفع مثلا الكهرباء والتدفئة، بتدفع سعر رمزي، بس أنت بتكون مثل عم تساعد هذا الشخص اللي عايش معه. الطريقة السابعة اللي ما كل العالم تحكي عنها هي أن الواحد يقدر ياخد شقة أو سكن عن طريق الشغل تبعه. في بعض الشركات مثل الشركات الكبيرة بشكل عام ممكن الواحد يقدم عن طريقها ليحصل على سكن. هن بيكون عندهم شقة مخصصة للناس اللي بتشتغل عندهم، فممكن كمان الواحد يحصل على شقة بسعر مخفض شوي عن السعر العام اللي ممكن تلاقيه، وبنفس الوقت تكون المنافسة أقل، فمثلا ما بتقعد بتنافس الناس كلياتها اللي عم تقدم على البيوت بشكل عام، تكون فقط عم تقدم انت والناس اللي عم يشتغلوا بنفس الشغل. فبس لنعمل شوية تلخيص، لو عم تقدم انت على السكن المشترك اللي هو الفيجا، ممكن تقدم على المواقع مثل الفيجا جيزوفت او اي موقع تاني.
أو ممكن تلاقي على الفيسبوك مرات في عالم تكون عم تدور على حدا يسكن عندها. أما بحالة لما أنت بتدور على سكن عن طريق مكاتب سمسرة فأكيد أنت رح تدفع هون مصاري زيادة للسمسار. عادة بتكون هي المصاري اللي بتدفعها حوالي شهرين من الفارم ميتا أو الكالف ميتا حسب الشركة، بس ممكن وقت الانتظار يكون أقل. باقي الطرق اللي هي عن طريق السوشيال بونونج أو عن طريق الشركات بشكل عام مثل الجيفوباو. أول شي أنت بتعبي ورقة طلب التقديم، بعدين لما بتعبيها وبتبعتها سواء بالإيميل أو شخصيا رح يوصلك بريد تأكيد أو إيميل تأكيد إنه أنت سجلت عندهم. حسب المكان اللي أنت عم تقدم عليه بيكون في شغلة اسمها الفارتد سايت، يعني أنت لو قدمت مثلا على الجيفوباو رح يكون الفارتد سايت تبعك مثلا أقل شي 6 شهور. لو قدمت على السوشيال بونونج عادة الوقت هون كتير بيكون طويل، فهن أقل شي بيخلوك تستنى سنة، بعدين بصيروا ممكن يبعتولك عروض. فمشان هيك انت وقتها بتكون عم تحاول تدور على سكن او عارفان حالك انك رح تنتقل من مكان لمكان تاني، حاول تقدم قبل بوقت، وبعد ما تخلص فترة الانتظار مع هاي الشركات اللي عم تقدم عليها رح يجيك عرض. بس تفاصيل التقديم والقبول وشو اللي بيصير لو قلت ايه وشو اللي بيصير لو قلت لا وكل هاي الامور انا رح احاول احكي عنها بفيديو منفصل، لانه هذا الموضوع شوي كبير وفيه حالات كتير. مشان هيك هلا رح نركز على الاوراق المطلوبة. شو ما كان نوع السكن اللي انت حابب تسكن فيه من الانواع اللي قلناها، سواء مشترك او خاص او عن طريق البلدية او اي شيء، دائما الاوراق المطلوبة غالبا بتكون نفسها، اللي هي اخر 3 شهور من حسابك البنكي، اخر 3 شهور من راتبك، اوراقك الشخصية مثل الاقامة او الجواز. بعض الحالات بيطلبوا منك ورقة من الشوفة، والشوفة للي ما بيعرف هي مؤسسة مسؤولة عن الشغلات اللي بيقولوا لها الكريدت سكور، اللي هي انه شوفة بتتأكد هل انت دائما كنت تدفع ايجار بيتك، هل انت عليك ديون مانك عم تسددها، عليك قروض مانك عم تسددها او تأخير او اي شيء. فهي بس بتكون مجرد اثبات انه انت ما عليك شيء ماليا. بالاضافة للأوراق السابقة رح يطلبوا كمان الكاوسيون اللي هو الضمان. الضمان هو عبارة عن إيجار البيت لمدة 3 شهور حال، بيخلوه بحساب بنك حتى منفصل، يعني ما حدا بيقرب عليها لا أنت ولا صاحب البيت أو الشركة. الكاوسيون شغلته إنه يضل كضمان لصاحب البيت، إنه في حال تخرب شي أو صار في شي بده تصليح، فهذا المبلغ ممكن يتم استعماله لتصليح هاي الأمور. عادة الكاوسيون بيرجع مستأجر بعد ما يطلع من البيت حوالي 6 شهور. طبعا ممكن بحالات خاصة يرجعوا لك إياه قبل لو أنت طالع برات البلد أو برات ألمانيا، أو ممكن بحالة الطلاب يرجعوها بعد 2 ل3 شهور. كمان ممكن يطلبوا رسالة من صاحب السكن القديم اللي أنت كنت ساكن عنده بس ليشوفوا إنه أنت حسن السلوك. بالإضافة إنه بعض الشركات ممكن تطلب منك البريفات حرف بفلس اللي هو منقله بالعربي التأمين ضد الغير. ببعض الحالات كمان مو دائما بس ممكن يطلبوا منك كفيل. ممكن يطلبوا انه انت تعطي اسم او معلومات شخصية وورقة من شخص يكفلك لو انت ما قدرت تدفع الاجار، فهذا الشخص رح يكفلك. بحالة الطلاب هذا الشي بيكون مثل الحالة الخاصة، فعادة ما بيكون مطلوب منهم كفيل لو عندهم ورقة تثبت انه عندهم مصاري تكفي الفترة اللي قاعدين فيها، سواء كانت هاي الفترة مغطاية بمبلغ محطوط بالبنك أو عن طريق قرض أو عن طريق منحة وما إلى ذلك. بقى المطلوبة بشكل عام هذا اللي أنا حابة أحكيه بهذا الفيديو عشان ما نطول عليكم. لو حبيتوا تعرفوا أكتر تابعوني بالفيديو الجاي، رح نحكي كمان عن الإجراءات والبروسس كلياتها من أول ما أنت تقدم طلب لحتى تحصل على السكن، شو كمان لازم تعمل بعد ما تحصل على السكن. وفي فيديو تاني رح أعمله كمان عن الكلمات اللي رح تسمعها كتير بالألماني خلال عملية بحثك عن السكن. لو حبيتوا تعرفوا أكتر لا تنسوا تعملوا سبسكرايب ولايك وشير. شكرا كتير للمتابعة وتحية مني إلكم. معكم شام الشيح، أشوفكم بالفيديو القادم.